البنات حلوة واعرة، حلوة جد جد مفيدة لا للصغار ولا الكبار، بلا فران بلا مجهود. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله هنا الاعجاب ديالكم. اليوم غير ماشي وصفه، هذه وصفه يعني ديال الناس اللي عندهم نقص في الفيتامين دي والحديد. وقبل ما نبداو، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى اله وصحبه الكرام. نبداو على بركة الله. اليوم جبت لكم وصفه الناس اللي عندهم نقص في الحديد فيتامين دي، يعني وصفه ما طيبش في الفران، يعني عادية وصافي. كما كتشوفوا عندنا التمر، ها هو اي تمر عندكم ديروه. انا درت هذا المجهول، نتوما اللي عندكم في الدار اي تمر اللي موجود ديروه. هاد التمر هذا كتشدوه تغسلوه مزيان مزيان وطحنوه بلا ما تفوروه، غير طحنوه، لان ملي كتفوروه كتمشي داك الجهد ديالو. غير طحنوه وان شاء الله انا غادي نمشي وغادي نطحنو ونرجع لكم ان شاء الله. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، من بعد ما غسلته مزيان وطحنته ها هو مطحون. دابا غادي نزيدو واحد المكون العجيب. كاين الناس اللي كيزيدوا الكاوكاو واللوز ال pistache، انا ما غنديرش داكشي. غادي ندير طحين، ها هو دقيق ديال الشعير، الشعير اللي خلاوه جدودنا. انا كندير الحاجات الطبيعية. ها نتوما البنات، هاد الشعير هذا، هاد الطحين راه محمر حبوب، تحمر مزيان، تحمر في الفران وطحنته وغربلته. ها نتوما راه محمر هذا طايب، وغادي نخلطوه بالتمر ديالنا كما كتشوفوا. كما قلت لكم انا ما غندير لا لوز لا pistache لا حتى شي حاجة، لان الناس اللي عندهم فقر الدم وفيتامين دي كاع اللي عندهم ناقصه، احسن حاجة هي الطحين ديال الشعير صافي، ولا طحين القمح الكامل صافي بلا ما تزيدوا داكشي. هذا جد جد مهم، شي غير الشعير راه كافي. انا غنخلط هادشي كامل، راه ما غنديرو فيه حتى حاجة، لا زيت لا والو. غادي نزيد شوية، الناس اللي كيبغيو شوية د الحلاوة، لان سميتو التمر راه حلو، اللي بغات الحلاوة انا غادي نزيد العسل، ولكن ماشي العسل ديال السكر، العسل الطبيعي. ها نتوما وخلطوا، ما ديروا لا زيت لا والو، طبيعي. حنا كنديروا غير الطبيعي، دائما الطبيعي. ونخلطوا هادشي كامل. راه البنات وصفه واعرة واعرة الناس اللي كيعانيو من نقص الحديد، زوينة البنات، تفطروا بها، عطيوها لوليداتكم، عطيوها للعائلة، كاع الناس اللي مرض. زوينة هاد الوصفة هادي ومجربه، وغادي يرجع لكم حتى الدم في وجهكم. الناس اللي كتخطف لهم داك اللون ديال الوجه ديالهم ما كيبقاش، راه هادي احسن حاجة، هادي احسن وصفه. ها نتوما البنات طحين الشعير، الشعير غادي تشريوه حبوب هكا من المطحنه ولا من المحلات، وتحمروه مزيان مزيان، وتديوه طحنوه ولا طحنوه عندكم، وغربلوه وخدموا به. تقدروا ديروا به حتى السفوف، ديروا به هادي كاع احسن حاجة هي هادي، ساهله. هانتوما البنات انا غادي نشوف كيفاش غادي ندير، نشوف واش صافي. ها هو البنات، هو تجمع. نتوما شوفوا وصفه واعرة البنات، ديروها البنات. هانتوما البنات شوفوا غير هادشي، الله يجعل البركة. الا كليتو غير هذا نتوما وليداتكم تسترجعوا المناعة ديالكم. اللي ما عندهاش المناعة، نقص المناعة، راها زوينة البنات، زوين بزاف بزاف. كما كتشوفوا البنات، بعد ما كملت هانتوما غنجيبوا الجنجلان. الجنجلان حتى هو فيتامين زوين، فيه فيتامين. اللي ما كتعرفش البنات على الجنجلان، راه عندي بعدا واحد الفيديو في القناة، دخل تشوفوا. الجنجلان راه فيه فيتامين دي، راه زوين بزاف، فيه زيوت زوينة للبشره، زيوت زوينة للشعر، واعر هاد سميتو. كما كتشوفوا البنات، حنا غادي نشدو بحال هكا شوية هانتوما، ونديروه في الجنجلان بحال هكا، لويه في الجنجلان، ومن بعد ديريه هنايا في هذا المرشم، اللي عندها شي مرشم. بغيتي تخليه هكاك تخليه هكاك. هانتوما البنات كما كتشوفوا البنات، انا عندي هذا المرشم هذا، واي مرشم عندكم ديروه وكتخرجوا هكا. هانتوما البنات، هانتوما كيجي حتى الديكور وحتى وليداتكم غادي ياكلوه. هانتوما البنات غادي نزيدو وحده اخرى، نديروها في الجنجلان، تمرمدوها مزيان هكا ونديروها في المرشم ديالنا. راه هاد المراشم موجودين، عطا الله الخير، كاين بزاف د الانواع. عندي حتى هاد الشكل هذا، ها هو اي شكل ديروه. بغيتو ديروا غير هكاك غير عادي بحال الغريبة تخليوها، ماشي حتى ما كاين حتى مشكل. ها نتوما البنات، ومن بعد نخرجوها بسهولة. ها نتوما نعاودو وحده اخرى. نديروها في الجنجلان. ندخلوها هنا، كيجي ديكور زوين البنات. حنا بغينا الديكور باش الدراري ياكلوا هادشي، كيشوفوها كتبان لهم حليوه زوينة وكياكلوها. ها نتوما البنات نخرجوها، ها نتوما ونكملوا هادشي ديالنا. كملوا البنات هادشي كامل. بالنسبة للجنجلان البنات حمروا غير شوية باش تبقى فيه ديك المنفعة، l'effet ديالو يبقى. راه كيعطيه، هانتوما غير شوية وكيعطيه شوية التمر، كيعطي ما تعكزوش عليها البنات، جربوها راها زوينة ساهله، يعني ما كطيب ما والو، ما كاينش شي مجهود زعما فيها كبير. هانتوما البنات كملوا. اللي بغات ديرها على شكل هلال، اللي بغات ديرها بحال دابا غريبة وتقرصها بداك القراص كتجي زوينة بحال ديال ديك عبو غزال، كتجي زوينة. هانتوما البنات هادشي كله غادي نديرو بالمرشم، مرمدو هادشي كامل البنات. بعد ما كملت شوفوا هانتوما الديكور كيف داير، وهاد الديكور حتى هو درتو بداك المرشم الاخر، ها هو ديكور زوين ونفس الوقت المفيد، يعني المفيد والصحي للجسم ديال الانسان. الانسان ما لقى ما يدير يعني شي حليوات اللي كتجيو صعاب يدير هذه ديال التمر. ممكن ديروه حتى بالشريحه، الشريحة كرموس، يعني الكرموتين اللي اليابس حتى هو ديروه به. هانتوما البنات شوفوا غير شوية ديال التمر، شوية تبارك الله عطا، وتفطروا به في الصباح نتوما ووليداتكم وبالصحه والراحة. هادشي اللي نقول لكم البنات، جربوه وردوا عليا الخبر. ما تنساونيش باللايكات ديالكم، التشجيعات ديالكم، وتفعيل الجرس باش يجيكم كل جديد. اللي مازال ما دخلت عندي القناة دخل عندي القناة وتفعل الجرس ودير ال abonner واللايكات البنات، اللايكات والتعليقات ديالكم. وكنشكركم بزاف، ومرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا عندي، ومرحبا بالناس القدام اللي كانوا عندي ومازال مدعميني. دعموني البنات، بارطاجيو هذا الفيديو باش تعم الفائدة. والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.